اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا وسهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله فيديو مختلف هنقدم فيه الحواوشي. الحواوشي طبعا دي أكلة جميلة جدا، الأولاد كلهم بيحبوها لأن الأولاد بيحبوا الأكل السريع، فدايما بيحبوا يروحوا يشتروا كده رغيف الحواوشي وخلاص، يبقى أكلة كده متكاملة وكلها بروتين وفيتامينات وكل حاجة. المهم نبدأ كده. بسم الله الرحمن الرحيم. نجيب مع بعض، انا جايبه كيلو ونص دقيق. هبدأ كده ان انا انخله. انا كنت نخله قبل كده، بس الدقيق لو اتنخل مرة واتنين وتلاتة بيفتح المسام بتاعته، بينعنش الدقيق كده وبيخليه هش لما بتعجنيه. فبدأت ان انا اديله هزة كمان كده على اساس ان هو ايه يبقى حلو معايا. هكمل كده نخل الكيلو ونص معايا اهو، وبعدين هحط الاضافات الجافة عليه. رحت كده اجيب معلقة احط بيها ايه الملح والسكر والخميرة. طبعا لو احنا حسبنا تكلفة الحواوشي ده الملح اهو. انا جايبة كيلو ونص دقيق، طبعا كيلو دقيق ب25 جنيه. وجايبة خميرة، يعني نقول ب5 جنيه خميرة. وجايبة، وطبعا انا حطيت كده ملح وخميرة اهو، حطيت معلقتين سكر. لو هحسب تكاليف الحشوة هنحسبها مع بعض لما نيجي نعملها. هبتدي ان انا ادخل كده، جبت مية، حطيت معلقتين بس 3 زيت كده بالمقدار كده، يعني معلقتين 3. بعد كده ابدا انزل الميه واحده واحده. انا والله عجنان ميه من الحنفيه، يعني انت بقى عايزه تدفيها على البوتاجاز دفيها. انا جبت ميه من الحنفيه وبدات ان انا اعجنها. هي كده كده يعني. انا بغطيها وبحط عليها حاجات تقيله بحيث ان هي تدفى وتخمر. انت عايزه تعمليها بميه دافيه شويه يبقى احسن طبعا. هبدا كده ان انا اتوه كده الدقيق معايا لغاية ما يتجانس خالص مع بعضه كده. حبة مية بحبة مية، ما تنزليش بالمية كلها مرة واحدة، لأن انت ممكن تنزلي بكمية دقيق مية كتير في الدقيق، فيكون الدقيق ده ما بيشربش المية، فتبص تلاقيه بقى سايح منك وانت ما عندكيش دقيق تاني تكملي. لو انت عندك اصلا كمية دقيق كويسة وتقدري ان انت تتفادي ان الدقيق يطلع سايح منك، خلاص حطي ميه واعجني. ولو لقيتها محتاجه دقيق بزودي دقيق. بس انا افضل ان انت تنزلي حبه حبه وتبتدي ان انت ايه تعجني حته بحته كده. احتجتي ميه حطي تاني. يعني انا اهو قلت لبنتي ناوليني كده كمان حبه ميه اهو، وبدات انزل تاني حبه بحبه لغايه ما الاقيها ما عادتش محتاجه خالص. ابدا ان انا مع خلاص ما عدتش احط وافضل اعجن فيها بقى على طول. خلاص اهو حبه كمان. طبعا انا مسرعه الفيديو اصلا وقطعت حتت كتيره من العجن ده، هي خدت عجن كتير. يعني انا بحب اعجن لما اكون بعمل معجنات وكده، بحب اعجن كتير عشان العجينه تطلع حلوه معايا. طبعا انا ما عنديش عجان، ولو في عجان يبقى احسن طبعا. بيوفر المجهود ده كله كده. انا كنت عامله الحواوشي ده يا جماعه، كنا يوم جمعه. فانا وقفت اعمله، كان جوزي مش موجود. ف... فهو دخل وانا ببطط الحواوشي. هو بيحب اول الحاجات دي، يعني بيحب هو اصلا، يعني بيحب يتفرج على برامج الطبخ، وبيحب يتفرج على القنوات بتاعة الطبخ وكده. يعني بيحب يتفرج على مناظر الاكل والحاجات دي، مع انه هو مش اكيل، بس هو بيحب يعني يتفرج على اكلات معينة وكده. فهو دخل وانا ببطط رغيفة الحواوشي، فمد ايده معايا وعمل، وانا صورته على فكرة ما قطعتهاش. فانتوا هتشوفوها معايا لانه كان اتحداني وقال انا ايه هعمل كام رغيف كده وانت اعملي كام رغيف واللي يطلع حلو في الاخر. فانا كده خلصت العجينة، ختمتها خالص اهو. وبعدين هجيب بقى ايه استريتش راب وابتدي ان انا اغلف الطبق كده عشان ما يخشوش هوا خالص، وبحيث ان انا هغطي كمان الطبق من فوق خالص واحط عليه حاجات تقيلة بحيث ان هو يخمر معايا بسرعة كده. هركنه على جنب. انا تقريبا سبته بتاع ساعة ونص، يعني ساعة ونص، يعني دخل في ساعتين. اقول لكم ليه؟
انا عملت العجينه وعملت الخلطه بتاعت الحواوشي ونزلت رحت شوار يعني كان في يعني ابن اخت جوزي كان الشوار بتاعه، كان يوم الجمعه وكان الشوار بتاعه. فانا قلت ايه، بدل ما منزل الشوار وارجع ابتدي اجي اشتغل، انا هعمل الخلطه وهعمل العجينه وانزل اروح الشوار احضر الشوار وبعد كده ارجع اروح ايه مبططه وعامله وحاطه الخلطه بقى في الحاجه وكده. فرجعت لقيت الكهرباء مقطوعه، فعايزه اصور فالدنيا عتمه مش عارفه اصور. شقتي يعني ما بيخشهاش الشمس اصلا، فيعني شقتي كده الجنب بتاعها ما بيخش الشمس كده ان تبقى منوره وكده، فلازم اضاءه. فاستنيت لما الكهرباء جت، فطبعا الكهرباء قعدت مقطوعه من الساعه 2 للساعه 4. فده على بال ما رحت الشوار ورجعت فضلت قاعده بعدها يجي نص ساعه لغايه ما الكهرباء جت. فتقريبا العجينه والخلطه دي قعدت اكتر من ساعتين على بال ما اشتغلت فيها. فانا جبت معايا كده بصل، انا كاتبه في المقادير كيلو لحمه وكيلو بصل، بصراحه انا حطيت 3 ارباع كيلو بصل، يعني الخلطه اللي انتوا هتشوفوها قدامكم دي 3 ارباع كيلو بصل. بس هي المفروض تحط كيلو لحمه على كيلو بصل، يعني ما بتبقاش وحشه ولا حاجه، بالعكس بتبقى حلوه. ده في ناس بتعمل البصل اكتر من اللحمه، يعني انت ممكن تعملي نص كيلو لحمه على 3 ارباع كيلو بصل او كيلو بصل. بس انا بصراحه حطيت كيلو لحمه و3 ارباع كيلو بصل. انا نزلت بالبصل اهو بعد ما فرمته في الكبه، وبعدين هعمل بقيه الخلطه كلها. طبعا انا قصدت ان انا اعمل بسرعه كده قبل ما انزل اروح الشوار لان الكهرباء هتقطع، فانا كنت عارفه ان الكهرباء هتقطع الساعه 2. فقلت خلاص اعمل كل حاجه في الكبه على اساس ان ما اقعدش اعمل على ايدي. فجيت فجيت على الكبه عملت ربطتين كزبره وربطه شبت. عايزه تحط بقدونس حطي، بس انا ما بحبش البقدونس في الاكل اصلا. خلطت كده الكزبره عملتها في الكبه وهنزل بيها على البصل. في اللقطة دي كانت الكاميرا فصلت وما كنتش اعرف ان هي فصلت. انا حطيت ايه، حطيت فلفل الوان، حطيت فلفل اصفر واحمر واخضر، حطيت واحدة صفرا وواحدة حمرا، وحطيت 3 حبات خضر، 3 حبات فلفل اخضر، ورحت عاملاهم في الكبة كده بحيث ان هم يبقوا ايه متقطعين ناعم. وبعدين جبت حبتين طماطم 2 بالعدد، حطيتهم برضو في الكبة كده ورحت عاملاهم بس ما عصرتهمش، يعني يا دوب ايه خبطتين كده في الكبة بحيث ان هما يطلعوا ايه اكنهم متخرطين على الايد. انا عملت كله يعني في الكبة وخلص وريحت دماغي. طبعا انت عايزة بقى تعملي كل ده على ايدك اعملي، بس الكبة بتسهل يعني كل حاجة. خلاص عملت كل الخلطة كده، يبقى كده معانا بصل ومعانا حط الكمية اللي انت عايزاها، حط كمية البصل اللي انت عايزاها، حط كمية اللحمة اللي انت عايزاها، اعملي اللي انت عايزاه. انا حطيت بصل وكزبرة وشبت وحطيت طماطم وحطيت فلفل رومي وحطيت فلفل الوان ونزلت بكيلو لحمة. طبعا اللحمة كانت متجمدة فبدأت ان انا افككها كده بايدي كده. طبعا انا حطيت العجينة تخمر معايا في مكان دافي، وكل ما تخمر هتلاقيها هتيجي النتيجة احلى. بعد كده نزلت بقى بالبهارات، حطيت ايه، حطيت ملح. طبعا البهارات دي بتاعتك برضو، حط الكمية اللي انت عايزاها. انا حطيت ملح وفلفل وكمون وزعتر و7 بهارات وتوم بودر وبصل بودر وبابريكا وشطة. انا كتبت المقادير على الشاشة اهو عشان تشوفوها: ملح، فلفل، كمون، زعتر، 7 بهارات، توم بودر، بصل بودر، بابريكا، شطة. وحطيت كمان معلقة بيكنج باودر. طبعا في ناس كتير ما بتحطش بيكنج باودر، ده بتستغنى عنها، بس انا بحب احطها لما اكون هعمل كفتة هعمل حواوشي حاجات من دي، بحب احط معلقة البيكنج باودر دي، بتحس ان الخلطة كده مش مكتومة. فبدأت ان انا اكنك بتعجنيها كده، بدأت ان انا الخبطها كده مع بعض بحيث ان الخلطة كلها تبقى ايه متجانسة مع بعض، ما تبقاش الكزبرة في ناحية واللحمة في ناحية والكلام ده، يبقى كلها زي بعضها، اللي ياخد سندوتش يلاقي كل حاجة موجودة فيه كده. ولخبطها خالص اهو، خلطتها خالص كده مع بعض. طبعا انت بقى ممكن تدوق الخلطة دي على اساس ان لو طلعت حلوة ملح
حادقة ولا حاجة تبقي ايه، تعرفي تتفادي الموضوع ده قبل ما تحطي الخلطة في السندوتشات. حاولي ما تخليهاش حدقها واطي عشان ما تبقاش مايعة كده وحد بياكلها يعني، تبقى طعمها حلو كده. خلاص، الخلطة كده خلصت معايا خالص، والعجينة كانت خلاص بتختمر. بعد كده بقى هنركنهم كده على جنب، ونزلت رحت بقى الشوار بتاعي عقبال اولادكم، ورجعت عشان اشتغل ايه في الحاجة اهو. استنيت بقى لما الكهرباء جت وبدأت. حطيت صينية ورشيت عليها دقيق. انا اسفة بقى على في كام مقطع كده الكاميرا بتتهز قوي، لان بنتي الصغيرة اللي كانت بتصور كان التليفون بتاعي فاصل شحن، وجبت تابلت اصور بيه، فما ينفعش يتحط على الحامل. فبنتي مسكت التابلت تصور هي، فبنته صغيرة يعني، فايدها بتتمرجح خالص. فمعلش يعني في كام مقطع كده بيتهزم، فارجوكم ما تزهقوش يعني. هي بعد كده الايد هتتظبط يعني، والتصوير هيبقى كويس. بدأت ان انا افرد اول رغيف اهو. بعد طبعا ما قرصت العجين كده. انا هوريلكم انا عملت الحواوشي ده بطريقتين، بس انا في طريقه انا عملت بيها رغيفين بس وطلعت مش حلوه، وعملت بقيه الرغيفه كلها بطريقه تانية. فانا هقول لكم على الحلو وهقول لكم على اللي مش حلو. انا بدات ان انا بطط اول رغيف كده. طبعا هي بتلزق بس في النشابه، لان انا اصلا مخليه العجينه مش جامده قوي، وما كنتش حطيت دقيق من على الوش، بس هبدا احط دقيق من على الوش كده عشان بتلزق في النشابه. طبعا انت براحتك بقى، عايزه تكبري العجينه عن كده وتكبري الرغيف عن كده كبري، بس يعني بنصحك ان انت ما تكبريش العجينه قوي عشان ما يطلعش معجن من جوه. بعد كده انا فردتها يعني بطريقه متوسطه كده، ما يبقاش كبير قوي عشان ما يبقاش رقيق قوي يعني. وبدات ان انا انزل بالكميه اللي انا عايزاها من الخلطه، وعليها جبنه موتزاريلا. طبعا انت تقدري تستغني عن الجبنه الموتزاريلا، ممكن تحط جبنه رومي، ممكن تحط جبنه شيدر، ممكن ما تحطش خالص، ممكن تحط زيتون، زي ما انت عايز. الخلطة دي بتاعتك انت يعني، انت بتعملي طبعا لأولادك حاجة حلوة في البيت، عايزة تحط لهم اللي انت عايزاه. انت عندك اي حاجة حطيها. انا حطيت جبنة موتزاريلا، وحطيت الحشوة اللي انتوا شفتوها، وبدأت ان انا احطها في النص كده، ورحت رايحة قلباها الناحية التانية، وبدأت ان انا اوزعها كده بعد ما بططتها، وتنتها من الجوانب عشان ما تفتحش مني في الفرن كده. احطها بقى على جنب وابدأ اعمل التانية. طبعا هي كده متقفله ومية مية، مش هتفتح مني في الفرن خالص ولا اي حاجه. دي الطريقه الحلوه اللي انا عملت بيها وطلعت كلها حلوه. ماشي. بنت بقى هتقول انا عايزاه مدور يا ماما، فانت هتشوفها برضو لما انا هعملها، هتطلع ايه العيب اللي كان فيها. اهو ببططها اهو تاني وافردها. طبعا كل ده كان لسه جوزي ما دخلش، فعشان هو لما هيدخل دلوقتي هيبتدي يمسك هو النشابه ويشتغل. بس هو بقى كان بيوسع الرغيف قوي يعني. انا فردت الرغيف اهو، كنت بعمله متوسط، وبروح حاطه حاطه الخلطه وقافلاه كده، فبيطلع متوسط في الطول. هو بقى كان بيفرده قوي، ويحط الخلطه من جوه ويروح رايح تانيها، فبيطلع الرغيف طويل قوي. فانا حتى وانا في الفيديوهات قلت له يعني انت بترققه قوي، قال لي هو كده حلو. فلما جينا ناكل لقينا فعلا هو بتاعه حلو، او هو طويل صحيح يعني، كان مفروض قوي منه. بس بصراحة كان رقيق من جوه كده، وفيه حتة قرمشة حلوة كده، كان بصراحة جميل قوي. واللي انا كنت عاملاه حلو برضو لانه كان طري. يعني انت بقى وانت وحظك بقى، انت بقى عايزة تعمليه رقيق قوي، افرديه خالص. عايزة تطلعيه لا في حتة طراوة شوية، اعمليه زي ما انا عاملاه بنفس الحجم كده. فطبعا الحاجات دي اذواق يعني. احنا عملنا بالطريقتين وكلهم اتاكلوا يعني. الحمد لله. حتى كنا عشان عندنا مناسبة شوار وكده، كان عندنا اولاد عمتي واولاد عمامي وكده ما شاء الله، فكلهم اتلموا حواليا، وكل واحد خد رغيف وهو نازل يعني. انا كنت عاملاه على اساس ان هو غدا وكده. فالمهم طبعا على بال ما جينا من الشوار واستنيت الكهرباء تيجي وبدات ان انا اشتغل، فخلصنا العشاء. فالاولاد كلهم طلعوا لي فوق، بتعملي ايه يا طنط، بتعملي ايه يا طنط؟ قلت لهم حواوشي. كلهم اترصوا، بسم الله ما شاء الله، ربنا يحميهم يا رب ويخليهم. كلهم اترصوا
عايزين ندوق عايزين ندوق. فبدات ان انا اوزع عليهم وهم واقفين، بسم الله ما شاء الله، ما فضلش حاجه يعني من الحوش ده، وده حاجه كانت بسطاني جدا يعني، ان الحاجه تتعمل وتتاكل كده بسم الله ما شاء الله، انا بحب كده قوي يعني. بدات ان انا احطها. شوف بقى بنتي راحت قالت لي احنا عايزينه مدور، فبعد ما كنت هقلبه بقى زي ما عملت الرغيف الاولاني، شوف بقى هعمله ازاي. بدات ان انا اتني كده واتني كده بالطريقه دي كده، ورحت قافلاه. بس بقى في مشكله، بيروح بقى ايه باظظ كده من قلب العجينه، يعني بيروح الخلطه بتطلع من قلب العجينه. هي دي المشكله بقى، ان انت هتبقي بالراحه وانت عماله تبططي وتبص تلاقيه باظظ لك من ناحيه وريح لك من ناحيه. شوف انا كنت بص بحسس عليه، مش ببططه يعني، بحسس خالص اهو. فحتى جوزي هو بيقول لي لا ده شوفي طلع من ناحيه. طب انا كنت بجربه. انا كنت بصراحه عملت من العمله دي 2 بالعدد، هتلاقوني رصتها كده في الصينيه، واحد كان اكبر من ده وده، والاتنين طلعوا بعد ما خبزتهم اللحمه طالعه من العجينه. العجينه اصلا ما كانتش جامده قوي، فرقيقه، فالعجينه باظت منها بصراحه. فاللي مدوره دي ما عجبتنيش، هي طعمها حلو وكل حاجه، بس في الشكل ما عجبتنيش. لكن الطريقه التانية اللي احنا نتني الرغيف نحطه في قلبه ونتني الرغيف كده على جنب، لا هي بصراحه طلعت حلوه. بص كده اهو، دي يعني حطيتها في صينيه لوحدها اهي. عملنا بقى كله كده. ده بقى جوزي قال لي ايه بقى، استنوا كده بيصور فيديو. علاء بطط دي مالكيش دعوه، بططها. مالكيش دعوه، انت مش في نفسك، انت مش بتحديني، مش تحدتيني. طب بطط دي والله لو سامعين. هو بقى دخل لقاني واقفه ببطط في الحاجات دي، فالمهم قال لي ايه، طب انا عايزه اعمل واحده. قلت له مش هتعرف تعملها. قال لي انا هعملها احسن مني. فوقف عملها. فهو بقى ايه واقف، انا عماله بقى اقول له ايه اعمل كده، يقول لي مالكيش دعوه، اعمل كده يقول مالكيش دعوه. هو بصراحه طلعت هو عاملهم حلو قوي. هو انا كنت مستطولاها ان هو عامل طويل قوي يعني. لو انتوا شفتوا الصواني اللي احنا هنعملها هتبصوا تلاقي بتاعتي انا قصيره شويه، هي بتاعته طويله قوي. بس لما اتخبزوا وطلعوا وجينا ناكل منهم، لقينا اللي هو عاملهم كانت رقيقه كده، رقيقه طعمها حلو يعني. واللي انا كنت عاملاها كانت حلوه برضه. عموما ربنا يبارك لنا في ازواجنا ويخليهم لنا يا رب، ويروق بالهم يا رب، ويكفوهم شر الهموم وشر فواجع الاقدار، اللهم امين يا رب العالمين. لما بنقلب الرغيف كده عشان نتنيه، فبنتني طراطيفه. بص اكنك بتعملي قطايف كده، بس بتتني كمان الطرف علشان الخلطه ما تبوظش منك في الفرن. وبعد كده بتجيبي شوكه وتبتدي ان انتي تعملي بها الطراطيف كده عشان يبقى شكلها حلو، بس لمجرد الشكل يعني. انا اهو، وتروح عامله بقى ايه الطرف. بصوا كده، دي طبعا انا اللي بعمل كده، انا اللي بعمل دي. هتبتدي بقى، هو طبعا قاعد يعمل معايا للاخر يعني. هو بقيت انا اعمل واحد وهو يعمل واحد. انا اعمل كان يوم جمعه بقى وقاعد مش من الشغل، هو يعمل وانا اعمل. وهو ده بقى يقول ايه اعملي كده واعمل كده، قلت له برضو مالكش دعوه. انا حره بقى اهو. وبعدين نجيب بقى شوكه ونبتدي ان احنا ايه نمشي الشوكه كده على الطراطيف علشان تطلع شكلها حلو اهو. اهو انا عملت كده 2 اهو بالشوكه بقى، ونغرز كده في الجوانب لمجرد بس المنظر يعني كده. وطبعا لما نجيب بقى صينية، لما نخلص كده نجيب بقى صينية ونرص ونحط تحت في الصينية من تحت يا اما زيت يا اما سمنة، يا اما بفرشة كده وتدهنيها زيت يا اما سمنة. وبعدين تحط لرغيفة الحواوشي دي، وتحط على وشها برضو يا فرشة زيت يا فرشة سمنة. انا كان عندي بخاخة كده بقيت ابخ فوقها كده ايه زيت اهو كده. شوف شكلهم كان حلو بصراحه. هم عموما ما لحقناش نشوف شكلهم اساسا. احنا يوم ما طلعوا من الفرن اتاكلوا قدام الفرن يعني كده. نكمل بقى الكميه كلها بنفس الطريقه دي، لان لاحظت ان المدور اللي احنا عملناه اللحمه كانت بتبوظ منه زي ما انا قلت. فعملنا كله بقى بالطريقه دي، كل الكيلو ونص العجين عملنا كده اهو.
تبتدي بقى ترصي في الصواني وتشغلي الفرن من تحت ومن فوق. بس ما انصحكيش ان انت تعلي الفرن، خلي النار متوسطة، يعني خلي مثلا درجة الحرارة بتاعته 180. لو انت بتظبطي مثلا فرن كهرباء، لو فرن غاز خلي النار متوسطة شوية، من تحت تكون اعلى شوية من الجوانب، بحيث ان هو لما تحطيه على الصاجة يبتدي ان هو يقب كده معاكي ومن فوق ما يتحرقش. وشوية كده هتبص تلاقي الرغيفة معاكي احمرت من تحت ومن فوق، وفي نفس الوقت اللحمة استوت معاكي، لان انت لو عليت النار قوي هيتحرق واللحمة من جوه هتكون لسه نية. فخلي النار في ايدك كده متوسطة، او بالتايمر اللي انت بتعمليه. طبعا انا حطيت في الفرن الكهرباء ده، حطيت صينيتين، وطبعا الكمية عندي كبيرة، يعني كيلو ونص دقيق عامل تقريبا 20 رغيف. فقلت انا لو وقفت قدام الفرن الكهرباء ده استنيته بصراحة هقعد كتير. فشغلت الفرن الغاز وبدأت ان انا ارص الصواني فيه بره، يعني احط في الفرن الغاز شوية، في فرن الكهرباء شوية، لغاية ما خلصت الكمية كلها في وقت قصير. اهو ده زوجي اهو اللي كان بيحط، فكان بيوسع الرغيف قوي ويقول لي عشان يطلع رقيق او حلو، ويحط بقى الجبنه الموتزاريلا اهو الخلطه، وفوق الجبنه الموتزاريلا طبعا عايزه تحط زيتون زودي، وبقيتناها كده من الجوانب برضو. هو كان الفرق بس بين الرغيفه اللي انا عاملاها والرغيفه اللي هو عاملها ان هو ان هو كان مطولها بس شويه. بعد كده بقى اهو في الفرن اهو بيتحمر. طبعا دي بنتي اللي واقفه دي عماله تطلع وتدخل الرغيفه في الفرن اهو. طبعا الفرن ده وايت ويل يا جماعه، هجيب لكم فيديو عنه، يعني كنت وانا بطلعه من الكرتونه والحاجات اللي جواه وكده. وطبعا هو ما شاء الله في التحمير كويس جدا من فوق ومن تحت، ما شاء الله عليه جميل قوي. كده الرغيفه اهي صينيه تانية اهي، ونكمل بقى الكميه كده. هو ده زوجي برضو اللي كان واقف بيعمل دي. طبعا بنتي ايدها بتتمرجح برضو لان التابلت تقيل على ايدها وكانت تثبت ايدها شويه، وبعد شويه ايدها تهز غصب عنها كده، هي صغيره يعني والتابلت تقيل على ايدها اهو. فردت كده العجينه فوقها الموتزاريلا ويتنيها كده اهي. تسلم ايدك يا ابو احمد. اهو هتلاقوه في تحديات كتير بعملها معايا، يعني هو بيحب حاجة الحاجات دي. بيحب هو لما يكون واقف، لو هو يعني مفيش وراه شغل، طبعا هو الحمد لله بيشتغل يعني طول الاسبوع، فبيجي مثلا الجمعة بيبقى موجود ساعات، برضو بيبقى عنده اجازة من شغل ولا حاجة، ففي ساعات بيبقى واقف وانا بعمل حاجة وتلاقيه مادد ايده، برضو يحب هو الشغل في الحاجات دي، فبيحب هو التحديات والحاجات دي. فاهو شوف رغيف بقى مدور من اللي احنا كنا عاملينه اهو. وعندي الرغيفة اللي هي الطويلة دي طلعت احلى من المدورة 100 مرة بصراحة. المدور ده عشان كنا خايفين نوسعه عن كده، فطلع من جوه يعني مش رقيق كده، تحس ان هو تخين شوية، وفي نفس الوقت اللحمة كانت بتبوظ مننا. لكن التاني ده مظبوط كده. خلاص دول تقريبا اخر رغيفين خلاص معانا. هو بيعمل واحد اهو، بنت هتعمل التاني ده اهو. انا بقى في الوقت ده قعدت اقول له انت بتوسعه قوي وهيبقى رقيق. قعد يقول مالكيش دعوه. ما تبقيش تاكلوا منه انتي. انا بقيت ادور على الرغيف اللي هو عامله بصراحه، لانه كان رقيق وطعمه حلو اهو. طبعا البصل والفلفل الرومي وفلفل الالوان والطماطم والكزبره والشبت مكترين معانا كميه الخلطه. انت بقى عايز اللحمه تبقى اكتر، ابقى قللي في الحاجات دي بس. يعني انا علشان اعمل الرغيفه دي انا جايبه لحمه مفرومه الكيلو ب210. الكيلو لحمه مفرومه ب210. والبصل الكيلو ب40 جنيه. والفلفل بقى والطماطم دول كانوا عندي في البيت، بس يعني كل حاجه برضو لها سعر. هتيجي تبص تلاقي الخلطه اصلا متكلفه عليكي تقريبا 270 جنيه، غير حق الدقيق قولي 35. يعني الاكله دي متكلفه اكتر من 300 جنيه، اكتر من 300 جنيه.
عملوا معانا 20 رغيف، يعني الرغيف متكلف 15 جنيه. طيب احنا بنجيب الرغيف من بره بال15 جنيه، بس في فرق طبعا. يعني احنا بنجيب الرغيف من بره بال15 جنيه، بس هو طبعا اللحمة اللي جواه مش كمية لحمة زي دي. شوفوا بقى دي بعد ما طلعت من الفرن، ده العيش بقى بعد ما طلع من الفرن اهو، واحنا بنطلعه من الفرن نروح رشينا عليه باخد زيت كده. ليه بقى؟ لان اللحمة اللي احنا حاطينها جوه الرغيف ما فيهاش دهنة. طبعا الحواوشي لازم يكون فيه دهنة في اللحمة المفرومة، عشان تلاقيه معاكي ايه طري كده. فهو اللحمة كانت ما فيهاش دهنة كتير، فبقينا نحط على وش الرغيف وهو داخل الفرن زيت، ولما يخرج يا تدهنيه زيت يا سمنة برضو من على وشه. طبعا ده الرغيف اللي في اليمين ده جزء اللي عامله، وفي الشمال انا اللي عاملاه، فده اطول من ده. يعني هو كان مرققه شويه عني اهو. دايما تشوفوا الطويل ده هو اللي عامله، القصير ده انا اللي عاملاه. والاتنين احلى من بعض، محدش يقول التاني احلى. الاتنين احلى من بعض. ده طري كده وحلو، والتاني رقيق شويه عن كده وحلو. وبصراحه عجب كل الاولاد اهو. طبعا بالهنا والشفا لكل اللي اكل حاجة، اذا كان صغير ولا كبير. بالهنا والشفا على قلوبكم كلكم لو عملتوا اي حاجة. وانا مبسوطة جدا جدا ان انتوا موجودين معايا، وارجو ان انتوا تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يصلكوا كل فيديو جديد. ويا ريت تدوسوا لي لايك وتكتبوا لي تعليق يشجعني، ويا رب تكون فيديوهاتي كلها بتعجبكم. طبعا انا بوريلكم اللحمة كده من جوه هي مستوية اهي، والرغيفة مستوية خالص اهي. بسم الله ما شاء الله. طبعا دي الرغيفة بقى اللي هي المدورة، شوف اللحمة بقى باظت منها ازاي، فعشان كده ما حبيتش اعمل منها تاني. دي رغيفة الحواوشي بعد ما طلعت اهي. ما شاء الله كان يوم جميل ويوم خفيف، والكل داق منه والكل اكل منه. ربنا يجعل بيوتنا دايما مفتوحة بحسنا وحس اولادنا وحس ازواجنا، اللهم امين يا رب العالمين. وما تحرمش حد من اولاده ولا زوجه ولا زوجته، اللهم امين يا رب العالمين. وارجو ان انتوا تشتركوا معايا في القناة، وارجو ان انتوا تدعوا لنا كلنا كل المسلمين ان ربنا يفك كل كرب الدول الاسلامية والدول العربية، ويفك كروبنا جميعا وهمومنا، اللهم امين يا رب العالمين. وبالهنا والشفا على قلوبكم، وجمعة مباركة عليكم، وتصبحوا على خير.